السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أخواتي الكريمات، لقد اشتقت إليكم كثيرا بعد هذا الغياب الطويل. إن شاء الله تكونوا كامل كامل بخير وتكونوا بأتم الصحة والعافية. كما شاهدتوا في اللقطات، كانت نهاية السنة الدراسية ونهاية المشوار الدراسي مع تلاميذ السنة الخامسة ابتدائي، اللي نتمنى لهم من كل قلبي، نتمنى لهم النجاح الدائم إن شاء الله تعالى. ربي يوفقهم وربي يصلحهم دايما ونشوفهم كامل في المراتب العليا يا رب العالمين. بعد كانت الوجهة للعاصمة، رحت ندير زيارة لأهلي، يعني ما طولتش، قعدت ايامات برك لانه مازال ما كملناش العمل. ما لديتهم لعبوا شوية ينحيوا على خاطرهم ويبدلوا هذاك الجو تاع جو العمل، من قلت يلعبوا شوية ينساو هذاك التعب اللي تعبوه في المشوار الدراسي. وهاد الصور درتهم لبناتي في المدرسة اللي تخدم فيها اختي في مدينة سطاوالي، اللي هي مدرسه اول نوفمبر. رحبوا بنا، يعطيهم الصحة. هنا رايحة نديكم لهذاك المحل اللي بزاف بزاف شباب. المحل هذا واسمه بيلا بيلو، جاي في سطاوالي قدام ال Capricorne. محل يعني ما شاء الله، انا منين ما نروح لازم نروح ليه ونشري من عنده لولادي كامل. شوفوا، كاين جهة تاع البنات وجهه تاع دراري، والحاجة اللي تعجبني في les robes تاعهم بزاف simples. على بالكم يعني même الاسعار جد جد معقولة. شوفوا les robes شحال شابين. ما نحبش انا هذوك les robes اللي فيهم تغنجيق بزاف وفيهم ال voile وفيهم هذوك الزركشات. نحب هكذا les robes صيفية والوانها فاتحة بزاف شابه. شوفوا تريكوات ثاني روعه، même عندهم حتى les ensembles تاع دراري، كما نقولوا tricot short ولا تريكو سروال. شوفوا هادو شحال شابين، même الالوان. شوفوا واش تحبوا تلقاو. انا المحل هذا قلت لكم يعجبني بزاف بزاف، والحاجة اللي تعجبني انا نحب نخبركم بها، لا اشهار لا والو. نجي لهنا نشري لولادي، الاسعار يعجبوني ما شاء الله، يعني واش نحوس نلقى، وكل مرة تلقاو حوايج بزاف بزاف جداد وبزاف هايلين، ومرات يديروا les promotions ينقصوا بزاف، يعني ما شاء الله. قلت لكم هذا المحل واسمه بيلا بيلو، جاي في سطاوالي، وعنده الانستغرام تاعو. كتبوا برك بيلا بيلو في الفيسبوك ولا في الانستغرام تشوفوا، يعني ما شاء الله. من بعد كي خلصنا هبلوني ولادي، دينا نلعبوا، يعني ما قدرتش نديهم الغابة تاع بوشابي parce que بعيد علينا شوية. لقينا واحد الالعاب جايين قدام البلدية تاع سطاوالي، لعبوا حتى نشبعوا، داروا رايهم يعني. والاسعار ما شاء الله، هاد ترامبولين هادي 5000 يوم ما يهبطهمش خلاص. و même هذيك اللي راهي قدام ترامبولين هذيك تاع اللي يتزحلقوا فيها، هذيك تاني 10,000 للشخص الواحد، يعني اسعار ما شاء الله. لعبوا حتى نشبعوا. قلت لكم على الاقل يبدلوا شوية الجو تاع قرايه وتعب تاع الدراسة، لانه المشوار العام هذا كان شوية متعب. العام هذا يعني خاصة لتلاميذ السنة الخامسة ابتدائي، مع تقييم المكتسبات هذيك اللي يعني صراحة تعبت التلاميذ شوية، لكن الحمد لله إن شاء الله كل واحد يكون فرح نفسه وفرح والديه وخدا علامات جيدة إن شاء الله. ومن هذا الفيديو نقول لجميع الأمهات، يعني جميع الأساتذة، بارك الله فيكم على الشيء اللي قدمتوه وعلى تعبكم مع التلاميذ وتعبكم مع أولادكم. إن شاء الله دايما دايما تكونوا فرحانين ومهنيين، وربي يصلح لكم ولادكم كامل وتشوفوهم ناجحين إن شاء الله تعالى. ونقول جميع تلاميذ السنة خامسة مبروك عليكم النجاح. إن شاء الله كي تطلعوا للطور المتوسط إن شاء الله تزيدوا تخدموا كتر وكتر وكتر وتفرحوا أنفسكم ووالديكم. هذه هي البنات، ولا غير حبيت نطلع عليكم وربي عالم، يعني ما لحقتش خلاص، يعني كنت حابة ندير لكم دروس، كنت حابة يعني ندير فيديوهات جديدة، بصح الله غالب، يعني خاصة الشهرين هادو تاع تقييم مكتسبات، يعني نقول لكم بالك ما لقيتش الوقت نشرب كاس ماء. راهي يعني كارثة في la paperasse تاعها، والله غير كارثة. الله غالب، انا حاولت دائما اني ندخل القناة ونطلع عليكم. المهم ان شاء الله تكونوا كامل بخير. هنا هاد اللقطات البنات راهم من البيت نتاع امي، ربي يحفظها وربي يحفظكم ان شاء الله، وربي يوفقكم للخير. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.